بنيتك. او لا وابا. ان شاء الله جبتو يا اختي، درت واحد خفيف مع راجلي. اشنو ذنبي انا؟ اشنو ذنبي؟ اشنو ذنبي؟ اش غندير لك؟ اش غندير لك يا اختي؟ اشنو ذنبي انا؟ فين حبيت وحشتك الخانزه. انا توحشتك يا نقية. يدوش يا اختي، يخرج ونعرفك عليه. بصح وريه ليا. هاد خلي دوش حبي، ولا نوريه لك في الطواليت، عنده كبر تمشي تسخفيه ليا. لا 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 اختي، خرج ولبس الكيلوط وكلشي عاد وريه ليا. فاين كي دايرة حبي؟ توحشتك. وتنا توحشتك، كنا مخاصمين دابا تصالحنا. حبي حقا راه التليفون ملي صيفطتي لي رقم مشى ليا. بغيت نقول لك شريت التليفون جديد وما عنديش فيه رقمك، كتبي لي في الواتساب عافاك. وكتبت لك البارح في الواتساب، هذاك ماشي ديالك. حبي ماشي ديالي، انا التليفون شريته جديد ها هو. اوكي. هذوك التليفونات حيدوا منهم ال iCloud وحيدوا مسحوا منهم كلشي، رجعوهم صفر. منين درت ال iCloud ما رجعوش ليا الارقام، ودابا منين درت هذا رجعت الارقام، ولكن رجعت الارقام ديال هذه 4 سنين، يعني الناس جداد اللي سجلت جداد ما رجعوش ليا، ما عرفتش علاش. صافي حبي كوني هاني، دابا نرجعك. ربي يخليك يا عمري، توحشتك. دابا توحشتك يا اختي. يا اختي فيك الجنابة ما دوشتيش، هو مشي يدوش وانت بقيتي مقابلاني. ويا اختي ماشي شي جنابه، انت داكشي غير خفيف الظريف، راه درت ليه مصيصه. بنضادر ولا بلا نضادر؟ اولي بنضادر باش نشوف داكشي يا اختي فين كيمشي وفين كيجي، راه عنده طويل بحال الحنش ولد الحرام تيدير ها. صاري تخيلي تحيدي نضادر وتمشي تخشيه في نيفك. ويلي وحدي استغفرت الله، سكت يا ويلي ما عرفنيش عورة. انا كنقول حقا نضادر دايرة موضة. دابا الا حيدتي النظر ما كتبقيش تشوفي. لا ما تنبقاش، انا قلت له دايرهم غير موضة حبي، ما تنبغيش نحيدهم. كيقول لي كتباني ليا سكسي بالنضاضر هكاك، زيدي نزيد. مجرمه مجرمه الله الا يا اختي. ايوا اش غديري؟ احنا الحمد لله وخصنا نمشيو حتى حنا لدبي. ويلي علاش؟ انا اختي مزوجه، عفا عليا الله من القحوب. ما تعرفي اختي غدا ولا بعدو تطلقي ونمشيو مجموعين. ايوا نمشيو ولا ويلي يا اختي، وخليني بعدا نشبع من داك الكبوريه اللي عنده يا اختي عاد ديك الساعات. ايوا اختي شوفي الا مشينا لهي راه غتولفي الكبوريه، راه ترجعي للمغرب. اللي هاد صاحبتي في دبي كيبغيو اللي يخورهم، راك عارفه. بصح والله ما كذبتي. فهمتي، كيكونوا مخمخين وعامرين بالفلوس، ولكن كيبغيو اللي يعطيهم، راكي عارفه اللي يدير ليهم. عايزين نقول لك شفتي هذاك اللي دات صورتك عند الشوافه؟ شفتو ولد الحرام والشوافه كدابه باقا عزبه، وانا مثقوبه من جميع انحاء العالم. ما قلت لي راه عزبه. منين عزبه يا اختي؟ منين؟ انا ودنيا مثقوبين، نيتهم مثقوب. حبي فيك درتي النعسه ديال الامس. الشوافات كدابات. كدابات كدابات كدابات، كذبات عليا انا ماشي بنت. ويلي منين جاتك بنت؟ وانا اللي راجل ومثقوب عاد انتي. لا لا ماشي بنت. وين صاحبتي؟ ما يمكنش، ضروري impossible impossible حبي. ايوا حبي بغيتك تنصحيني. ما تستكري زيدي. نصحيني يا اختي، دابا راجلي عنده كبير بزاف. وما تيبغيش ينعس الليل كامل، تيبقى له واقف. شنو ندير؟ محني عندك شوفه. واختي الحل ساهل. شنو هو؟ ديري الخير في هاد اليتيمة. ديري الخير في هاد اليتيمة، راه والله العظيم. ولكن انت ما عندكش الطبون، عندك السوه. انت شغلك؟ ساكت انا غا قلت. ايوا حتى انا غادي نشد ترمتي وغادي نوشمها بحال الطبون ونعطيه. مالك؟ راه بنادم رسم لي غا طبون في الحيط يخشي فيه، راه بنادم مكبوت. انا غادي يا نمشي اختي ما للور. عرفتش غندير، محني. وانت كيمحنك حيت انت اختي ما مولفاش. انا راه احترفت في الخليج ومؤخرا مشيت لافريقيا، راه شتي خمسه في دقه وحده. ها. انا راه دابا ما نكذبش عليك، انا يتحط ويزلق. شحال فيه من سنتيم؟ يا اختي عنده فيه 30 سنتيم. ويلي هادشي صغيرة صاحبتي. هادشي غير اللي عبرت وانا بالنضاضر ما شفتش مزيان. وبان لي من عبرتي بالنضاضر ما شفتيش مزيان، بان لي شديتي في رجلي. وديري النضاضر يا القعده وشدي القلاوي وعاد شوفي واش هو ولا ماشي هو. ولكن القلاوي، شوفي القلاوي عندهم منفخين بزاف، علاش؟ في الصدق يمكن. شنو هو الفضاء؟ الصدق باش غادي نشرحوا لك انايا، سيري ديري في جوجل الفضاء يطلع لك، واش انا عارفه؟ تكون عنده قلوه كبيره، هذاك هو راس مالو، باش نهار غادي يموت. دابا انت مزوجه به، نهار غيموت يقول لك انا خليت لك القلاوي. هادشي اللي غتدي موراه، حيت اللي كتزوج على 30 سنتيم كتبقى الحوال حوال حوال حوال، نهار كيموت الراجل كتولد القلاوي. ولكن اللي كتدي السيد اللي عنده الفلوس، نهار يموت كيخلي لها الفلوس، ما عندها ما دير بالقلاوي. وانت اختي راس مالك غيجيب راس مالك القلاوي، انا قلتها لك. ويلي. غندير اش غديري؟ نحمد الله. ديري بندير واللي جاي يدير. شنو هو هذا؟ طبونك. ويلي ديري بندير واللي جاي يدير اختي، ها ويلي اش بغيتي؟ اش غندير له لطبوني؟ نخيطو؟ اويلي على تخيطي على 30 سنتيم تخيط. انا على 30 سنتيم نزيد نشرك باباه، الا ما دخل كله ما نقولش اويلي. ناري يا اختي دابا تخلعت. اجي نقول لك بيني وبينك. ملي كيضربوا فيك ما كيفرفروش عينيك؟ وعيني انا خصني نمشي للطبيب، راه تنحس بهادي تنقلت لهنا وهادي جات لهنا. الخبا قلب لك العينين. ليا يا اختي كنحس بهم تيتساراو ليا في السنطيحه، ما تنعرف راسي فين انا. قولي لي بعدا الوالده باقا في بلاصتها ولا قلبها؟ لا اختي الوالده انا ما عرفتهاش فين هي بعدا. داك النهار مشيت للطبيب قال لي انت الوالده توضرات لك ما بين الاحشاء والامعاء، دابا غنمشي ندير العمليه باش يقلبوا ليا عليها، كنقلب عليها في المستشفى. شرشمك شرشمك شرشم ليا الاحاسيس، ما عرفتش غندير دابا وحق الله مرات. امانك ما دير اختي، خليه يضرب ويخلخل وخلي الحساب للاخر. سالينا حبي اجي نقول لك وشنو في نظرك في داك الناس اللي قالوا لي ال shooting؟ وها انت يا اختي ما لقاو ما يقولوا على العرس ديالي، قالوا لي حقا هذاك غير ال shooting حيت ما عرفتيش على الناس، وانت عارفاني حبي ما عزيزش عليا الناس، قوليها لهم. ويا اختي انت عرضتي عليهم ودرتي لهم المحمر والمقلي والمشوي، وفي الاخر يقول لك راه زايده ملحه. واصلا كيكونفيرمو ما يخليوكش تعرضي على الناس. ما يخلوكش تعرضي على الناس، وزيدون انا ما نقدرش نعرض على الناس نجيبهم ياكلوا ويشربوا يا اختي، ما نقدرش انا تبقى فيا ما فيش ياكلوا ويشربوا فيك وفي الاخر يهضروا فيك. لا قلت لا، درت داكشي غادي. راجلك منين؟ راجلي اسباني يا اختي، بحق مو هولنديه. عنده الجلده. مو هولنديه ولكن عنده الجلده. شنو جلده يا اختي؟ ويلي الجلده بقات معايا. عنده ديك الحنطوطه، عنده ديك الراس، عنده ديك الحنطوطه بحال عنده ديك الحماق هكذا، ما مختنش. عنده مجبد يا اختي اكثر من وجهك. انا مجبده. عنده مجبد وحق الله حبي. ما عندوش ديك الجلده. ما عندوش. ملي سولتو قلت له انت فين هي ديك الجلده اللي كانت هنا؟ قال لي ما عرفت. لا واش انت شفتيه قايم ولا شفتيه ناعس؟ شفتو ناعس وشفتو قايم بجوج. ملي شفتيه قايم كان مخشي بحال القنفود ولا كان خارج بحال اللفعه؟ لا كان عادي بحال الفعه هكا مرخيه ناعسه، فهمتي؟ normal. اذا مختن هذاك، مختن هذاك. انا كنعاود ليه، قال لك ملي كان صغير كانت وقعت له شي حاجة في توبيه وداتو مو عند الطبيب، قال لك وحيدوا له واحد الجلدة ما جلده. قلت له مزيان اخويا جاني مطهر بعد هذا ثاني راجل جاني مطهر. ايوا انت الزهر كانت مع مطهرين، والله الا سعداتك اختي. ها انت عاود، ايوا عندك غير دوز واحد 6 شهور تقول لي حامله ومشى الراجل وانا عاود حامله، وانت ما عاود نبقاو نقولوا ما راه فين غادي نسجلوه، راه عيينا، راه ماشي كل واحد نديروا ليه حاله مدنية ديالو بوحدو. لا يعاودها الكرو، عندي الحالة المدنية ديالي انا كنسجل فيها ولادي، مسجله فيها لونا، ولا جات ثاني ان شاء الله والزامل عملها ولا يمشي يقود نسجل ولدي، ولادي ليا حبي، ما عندي ما ندير بالراجل انا، انت عارفه. انت تولدي وتسجلي في الحالة المدنية؟ انا ضروري نولد ونسجل في الحالة المدنية ديالي حبي. اصلا انا ما نكذبش عليك، انا ولادي راه كنربح منهم الفلوس، ونكذب عليك ما نكذبش عليك. واسمحي لي، انت مع ولد، مع انت يلاه ولدتي النهار الثاني بنتك عندها compte فيه 20 K، كي درتي ليها؟ ما شفتيش اليوتيوب فيه 130 K على نيتي. ايوا كي درتي ليها؟ انت بنتك ملي غدير 118 عام شحال غيكون عندها من مليون؟ يكون عندها بزاف ان شاء الله. بنتي ما نكذبش عليك كتخدم على كرها اختي، ما تنخدمش عليها انايا، هي عندها الخلاص ديالها. ايوا الحمد لله، الله يجازيك بخير، الحمد لله بنتك عندها باش كتسترزق، الله يرزقها الحلال. غير هي منين تنوض ماشي اول فيديو غتحطو لينا في اليوتيوب تبقى تقول لنا ها هو ها ويلي، ما تنقولها لك. هذا باقي تيدوش مالو تيحك بالخلقه. وهذا مازال كيدوش مالو؟ كيحك مزيان حيت كيعجبني، عزيز عليا النقاوه. حبيت نقول لك درت ليه الخرقة البارح. لا الماني ديالهم ما كدوش فيه داكشي ديالنا. والله عندهم داكشي مسموم. اش من مسموم؟ الراجل ما تيشربش عندي، ما تيشربش. راه الخرقة كتشد غير في المغاربة ديالنا حيت ال slip ديالهم متقوب، ال slip متقوب كيدخل فيه الشيطان، هذوك راه عندهم slip. شوفي درت ليه cadeau اويلي، عندك وصيهم ما يمشيوش، راه كيدخلوا عليه في الانستغرام وكيبقاو يصيفطوا ليه تيبرقوا بيا، هضري معاهم. صافي الحكومة وصي الناس ديالك ما يمشيوش عند شنو سميت راجلك؟ علاش اختي ما سميتو والو، سميتو الله يقدرني على حبو. اي والله يقدرك على حبو حبي، والله ينصرك على زبو، هادشي ما نقول لك. اش نقول لك حبي، البارح درت ليه cadeau سليبات. شنو درتي ليه؟ درت ليه cadeau سليبات، وداك السليبات بخرتهم، جبت زغبه طبون الفارة، وجبت شويش من الماني ديال اللفعه، وجبت شويش اختي من زنطيط الفار، وجبت شويش من زغبه الحمار، وجبت شويش من شويش ديال الشلاغم ديال سراق الزيت الهجال، وداك الطوبه اللي مات لها الراجل نهار الجمعة في 6 العشية جبت شويش من زغب حشونه يا اختي، وبخر بهم وعطيت لهم يلبسهم داك السليبات. عرفتي راه الشاشة ما كيدير لها هكا يا اختي، جالس لي عند ترنتي. نقول لك واحد الحاجة. الشي هاد الوصفة اللي قلتي ليا. كان عطاها ليا واحد الفقيه باش نحيد الزمله وما لقيتهاش، ها العار عتقيني. دابا نعطيك حبي، دابا صيفطك في ال privé. والله انا قال لي هادشي اللي قال لي كامل، قال لي زيد معاهم معلقه ديال زيت الزيتون. ونبقى ندهنهم في الثقبه ديالي وغتحيد مني الزمله. والله العظيم صيفطي لي هاد الوصفة. انا غنصايبها لك بيدي، لانك انت صايبتيها واقيلا بسراق زيت الطوبه المغاربة. ما لقيتش الماني ديال اللفعه، ما لقيتوش، ما لقيت الزغبه ديال الطوبه الهجاله المطلقة نهار الجمعة. هادشي كامل ما لقيتوش اصاحبتي. لا انا غنتكلف لك، غادي نصايب لك داك ال produit في القرعة، وغادي نجيبو لك معايا ملي نكون ان شاء الله جاي لتركيا، غنجيبو لك. ما يحيدوش ليا في الطيارة، هو غير صغير. ما يحيدوش ليه، غير انت ما تقوليش ليا ديري ليا الاشهار، انا ما نديرلكش الاشهار. لا خلي بناتنا عندك غيمشيو يشكموا بيا عند الراجل، يقولوا له شنو درت ليه، دابا غاسكتي وصافي. غنجي هو باش كيهضر، هو كيهضر بالاسبانيوليه بحق، هو مسكين نيه كيجبد التليفون وكيقول لي ساره شوف ماشي مشكل، كاينين دراري كيهضروا اسبانيوليه وغيدخلوا عليه وغيقول له هاد الوصفة يقولوها ليه بالاسبانيوليه. ديروا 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 خدمتكم، يلا هجموا عليه. ها ولا لا هجموا عليها، ولا صاحبتي تسبي ليا في الطلاق انت عاوتاني. ويلي اختي طلقك الاول نجيبو الثالث نجيبو الرابع، مالنا مالك باغاني نبقى بايره بحالك، لا راجل لا مرجل. اختي انا والله ما عنديش راجل. وانت شرفتي باغا تشرفيني معاك نضفر الشيب معاك صاحبتي، ماشي حشومه. انا ما شرفتش، انا حبيبتي انا بحال الكرموسه ملي كتبقى في الشجرة ما حدا هي كتكبر ما حدا هي كتعسل. 50 سنة راكي دخلتي فيها يا حبي، شنو خصك باقي عاد؟ 37 حبيبه باقا ندق وندردق. اويلي اويلي يا صاري كل حشومه. ها هو ها شوفي الرولاندو عنده كبير، رولاندو بغات لي حويا. رونالدو cómo está؟ Mira cómo se ve Rosalía. وريها وريها وريها. Qué feo eres. Ay, no me diga. Ah, muy pequeño. Ronaldo, la Rolando. Mira. Esta chica es amiga mía. Mira, Ronaldo. بريديك. خليك وخليني نهضر معاك وخليني نشكرك. Muy pequeño, dice, muy pequeño su culo, ¿o qué? وخليني نهضر معاك. هو رونالدو. Rolando, tengo el pene. الله يلقيها لك. وخصنا نهضر الزامل الماريكون. Escúchame. Mira, tu novia o tu ما نعرف شنو es muy puta, grande puta en Marruecos. ¿Quién? ¿Quién? ورا. No, ¿quién te pisa? No, no te pagas. الله ينعم امك الوالدين. بلاتي هو غايقول لك واحد الكلمة. قولي انا نحويك. انا نحويك؟ تفرفروا عيني. Mira, enséñame tu polla, por favor. Enseña, بلاتي بلاتي. رونو enséñanos la polla. Por favor. الله يلقيها لك والله الا باين غلاله. ها ها كامل. ها انت اللي عطية مصيبة يا الشارفين هذا. Un huevo. Un huevo. شوف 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 mira mira. Ah, nalgas más feas por la gran. Anda, toma por culo, maricón. Tiene polla pequeña. عطيك غالك في دقيقة الشارف. ويلي صار يكون وجهه داير بحال في شروق الحماره. الله يعطيك مصيبة كيفاش كتنعسي معاه. ويلي هذا صديقي راجلي راه كيدوش بلاتي ندق. هذا غير صديق. الله يعطيك مصيبة. راجلي راه كيدوش ويلي. وما راجلك اختي تيدوش، وهادو شنو تيدير عندك في الدار؟ هذا راه ساكن معايا هادي 4 سنين حبي عشرة زمان. وهذا يمكن لوبيا. هذا لوبيا، هذا لوبيا يحب الزوامل هذا. الله يعطيك مصيبة، مدوز لي انا واحد سنانو بحال الا عاد فخريه. هذيك باينة هارب من المكسيك، هذيك داير اللجوء في اسبانيا. داير اللجوء، راه بغا يجي صايب عندك السنان، بغا يعمل الهوليود. لا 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 لا، في الخدمة بزاف. هاي تما هما يصوبوا في اسبانيا. في اسبانيا غالية صاحبتي 15 حتى ل 20 مليون. ايوا قلتي عندهم الفلوس. هو عنده شوج الفلوس، عنده القلوه اليمنية يمكن ساويه اكثر من القلوه. هذاك ورا. وانا دوزي لي راجلك، بغيت نشوف راجلك اصاحبتي، بغيت نشوف راجلك. لا تختي نوض ندق عليه بلاتي. سيري ودي معاك التليفون. Miguel, quiero entrar al baño. كتدق في باب الزنقة. غتسبوا لي في المشاكل، انا دقيت عليه في الباب. شنو قال لك؟ قال لي ايه. Yo he visto maricones, pero eso es peor. غيخرج دابا زعما، غيجي دابا. غادي يخرج دابا، غادي يضربها ليا بحويه. اجي نقول لك وبيني وبينك قولي الصراحة. واش انت ساكنة في سكن شبابي؟ شنو هي سكن شبابي؟ ساكنة مع السفرية كاريه البيوتا. لا صاحبي. سكن مشترك. لا ماشي سكن مشترك حبي، رولاندو هادي 10 زمان سنين هو ساكن معايا، ما نقدرش نجري عليه. اشنو تيخدم هو؟ هو تيخدم في البني، بالحق في الدار تيدير ليا الشقا، يصبن ويجمع ويدير كلشي صاحبي. وجهه ماشي ديال البني يا اختي. لا تيبني تيدير البني وتيلصق الديوان، يلصق الزبوبه، يدير كلشي. لا اختي وجهه ما باش ليا، هذاك بان كيبيع ال dessert والله. كيبيع مرة في خيزو داك الشي راك عارفه. شتي وراجلك شنو خدام؟ اويلي اختي راجلي، عرفتي انا ما عرفتش علاش معوره فيه بزاف، دابا كنشوفه كنبغي نسخف. واش زوين زوين؟ يا اختي زوين وفي الكلمة شحال حنين. الا حنين حيدي مني. الراجل ما خصوش يكون حنين في الفراش. لا هذا بان ليا فيه حنين مرجل، كيضربني تيضرب ليا الترمه، تيحمرها ليا يا صاحبتي. يا اختي راه قلتي حنين، ما كاين كدابه وما كاين كتنافقوا تدخلوا تخرجي في الهضرة. وحنين حنين وفي نفس الوقت عنيف. الحنيه ولا لا لا لا، يا اما حنين يا اما عنيف، اما بجوج ما كيتجمعوش. لا تجمعوا فيه بجوج. لا حيد، ديري الزيف، ما تبانيش ليا مع راجلي بداك البيجامه في الروسه. واخا ارى لي شي جلابه عافاك. واش غيبان؟ claro غيبان، جمعي راسك، راه راجلي هذا، ديري هكاك، مالك طالقه علينا جمالك، ما حشمتيش على الحبابة غديري الراجل. وارى فينا هو؟ ها mi amor، puedes venir un momentito por favor؟ وانتي Espera. Mi amor, mira, te voy a presentar una amiga mía. ها هو يا اختي الله يخليه ليا. Ay, hola, ¿cómo está? زبج معي راسك mi amor. لا رصاد. القحبه، mira vete pa allá، ما حشمتيش. خليني نشرب الماء راه شحفت، راه غير حيت غادي نشرب الماء وصافي. Te gusta؟ No. هكاك. لا ما عجبتيش، كنعجبو انا. ها غتعجبي انت. ها وحيدي الناظر وعيطي ليه، حيدي الناظر وعيطي ليه. لا ما تنشوفش مزيان، اللي باغي نهضر. حبي ديري ندير سيلفي باش نمشي بحالي دابا، خصني نعطي واحد الحويه لراجلي. ديري ندير شنو غندير؟ غندير واحد السيلفي اختي، واحد capture. يلا صافي حبي، كنموت عليك ونتسطع عليك وتهلاي ليا في راسك. شوفي حبي، شوفي حبي، منين يكون هاز لك رجليك ياك نصور. لا ملي تكوني هازه رجليك ادعي معايا الله يسهل عليك. حيت القحبه دعيتي ليا معايا وانت هازه يديك والله ما توصل للسما، خليها بعدا توصل غير للسطح برجليك. وصافي يا بنت الحرام، ونموت عليك حبي واحلى تحية ونحماق عليك بسلامه. يلا سير عمري الله يسهل عليك. يلا يا اختي عطاتني نعطيك مصيبة. غنطلع الحكومة، بقات عليا طلعني طلع الحكومة. يلا اللي بقى نطلع بابا مع الحكومة. يلا غير.